انت حبست لك المركبة الفضائية تاعك ولقيت روحك في مرمي في كوكب ما تعرفوش، والطريقة الوحيدة باش تهرب ولا تولي للعالم تاعك هي انك ترضي الحكام تاع هذاك الكوكب اللي هما ثلاثة، نسموهم A B C، حاكم A، حاكم B، حاكم C. الحكام داروا لك شغل تحدي، لازم تمد لكل حاكم تاج الخاص به، وعندك شروط. اولا تقدر تطرح ثلاث اسئلة فقط، اللي هي لازم الاجابة تاعهم تكون نعم او لا، يعني ما تقدرش تقول ما لون السماء، لازم تقول هل السماء زرقاء، يعني لازم تكون ايه ولا لا لا. ثانيا، ما دام الاسئلة راح تكون نعم او لا فقط، الاجابتان لازم تكون نعم او لا، mais بصح ما دام راك في كوكب اخر راح يجاوبوك اوزو اللي هو ال nickname تاعك ولا اولو، وحده تعني نعم وحده تعني لا، mais بصح ما عم بالك شكون نعم شكون لا. الشرط الثالث، كاين ثلاثة حكام كما قلنا، حاكم.